أرادوا الهروب من سحرة البرازيل فأكلهم الأسد الأطلسي. ألف مبروك للمنتخب المغربي، ألف مبروك لكل العرب، ألف مبروك لكل الأمازيغ وإفريقيا. بهذا الفوز يصبح المنتخب المغربي أول بلد عربي يصل لربع النهائي في كأس العالم، بعدما قلنا أن مباراة المغرب وإسبانيا ستلعب على جزئيات بسيطة واعتمادا على الذكاء التكتيكي لوليد الركراكي. وبهذا الفوز يثأر المنتخب المغربي على نظيره الإسباني. لكن دعونا نعود للمباراة، وهناك لقطة استوقفتني في ضربات الجزاء. هذه الضربة التي سددها أشرف حكيمي إنها البانيكا يا سادة. كثيرا ما نسمع عن بانيكا ونشاهدها في مجموعة من المباريات، لكن من أين أتى هذا؟ من أين أتى هذا الاسم؟ ومن نقض هذه الركلة؟ عام 76 و900 وألف لم يكن الحدث قهر تشيك للمنتخب الألماني في أوروبا، وإنما ضربة الجزاء التي اعتبرت نقطة تحول في عالم المستديرة، عندما سدد اللاعب تشيكي بانيكا بطريقة مبتكرة ووضع الحارس الألماني في موقف محرج. منذ ذلك الحين وتسمية ركلة جزاء بتلك الطريقة أصبحت مرتبط ببانيكا، وهو ما جعلها براعة الاختراع وعلامة مسجلة باسم اللاعب تشيكي. وفي يورو عام 2000 استعرض توتي مهارته في تنفيذ الركلة على طريقة بانيكا على الحارس فاندر سار. أما بيرلو سنة 2012 سدد ركلة جزاء على الحارس الإنجليزي. وأما ميسي فهو كذلك وضع نفسه ضمن لائحة اللاعبين الذين سجلوا على طريقة بانيكا. أما عربيا فيعتبر ديربي العرب الديربي الريمونتادا، أكثر مباراة سجل فيها ركلتي بانيكا. وأما الأشهر أو الأكثر شهرة هي التي سددها زيدان أمام بوفون في نهائي كأس مونديال 2006. وكذلك يبقى أشرف حكيمي آخر المنضمين لهذه اللائحة في مباريات الثمن أمام الحارس الإسباني، ليعلن العيد في كل ربوع المملكة المغربية وفي كل الأقطار، ليدخل المغرب التاريخ في مربع الكبار. ألف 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 مبروك للأسود، ألف مبروك لأسود الأطلس. إلا كنتي كتفرج فينا من يوتيوب وقال لك بلي قناة الجرعة كتستحق الدعم ديالك، ما تنساش تابونا، وأهم حاجة دير لايك وتبارطاجي الفيديو باش يوصل للناس جداد. وما تنساش تتابعنا على فيسبوك والانستغرام.